Bonjour mes amis, vous allez bien aujourd'hui? Moi, je vais très bien. Je suis Carole, votre prof de français. كتار منكم حضروني من الأول لهلا كتبوا كل شيء، وفي منكم مرات بيقفوا حلقة بيرجعوا بيحضروها بالإعادة، بس أهم شيء إنه تتابعوني كتير منيح بالحلقة اللي عم تحضروها، تكتبوا كل شيء عم تتعلموه، لأنه مرات كتير بعيد أفكار قلتها بالحلقات الماضية. يعني يلي ما قدر يحضرني قبل كمان رح يستفيد كتير، رح يتعلم معنا اشياء كتير. اكيد بالحلقه الماضيه بحب اذكركم نحن تعلمنا لو سون او ان اون نسمع اون. قلت لكم سكروا تمكن منيح، كل ما بدكم تلفظوا اون سكروا تمكن، وتتذكروا انه او ان بيعطيني لو سون اون. بس اليوم بدي اخبركم سكري او خبريه ثانيه، انه او ام كمان بيعطيني لو سون اون. تتذكروا بس تعلمنا لو سون ان ام، تعلمنا انه فيني اكتبها يا ان يا ام، كمان او فيني اكتبها او ان او ام. فتشوا معي على الاحرف يلي عايزينها لليوم. اكيد انا قدامي الالفابي، ونحن اليوم حلقتنا لو سون او ام. A B C D E F G H I J K L M N O. هودي الأحرف الثلاثة. O N بيعطيني O، O M بيعطيني O كمان. بهيدي الحلقة رح نتعلم كلمات بتتضمن لو سون O تنكتب O M، ورح نتعلم نكتبها، رح نتعلم كمان معناها تنميزها كتير منيح عن الكلمات يلي بنكتب او ان. انتو جاهزين؟ بس انا هلا عددت لي لتر دو الالفابي. انتو صرتوا تعرفوا الالفابي فرنسي؟ بتعرفوه عادي ولا بتغنوه كمان؟ رح نغنيه سوا، رح نسمع اكيد الالفابي فرنسي. Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Le sais-tu? Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Les lettres? Oui. Les connais-tu? A, avion. B, bateau. C, cochon. D comme D. E, éléphant. F comme fleur. G, girafe. H, hibou. I comme il, J comme jus, K kangourou, L comme lune, M mouton, N comme nid, O orange, P comme pomme, Q comme 4, R radis, S serpent, T tortue, U univers, V vélo, W wagon, X Xavier, Y comme yaourt, Z comme zèbre. Me voilà mes amis devant le tableau. صار وقت نكتب او ام، بس بالبداية أكيد رح أذكركم ب او ان، لأنه كتار منكم حفظوهم بس بحاجة يتذكروا بعض الكلمات، وأنتم كمان بدكم تذكروني بالكلمات اللي بتعرفوها. أول شيء او ان تنكتب بهالطريقة او ان. يلا بدكم تعطوني 3 كلمات تتضمن لو سون او ان. برافو. un bonbon. un bon. تاني كلمة une maison. très bien، يعني منزل. une maison. مين بده يعطيني هلا الكلمة الثالثة؟ او ان. برافو. un pantalon. un pantalon. وكتار كلمات غيرها تعلمناهم بيتضمنوا لو سون او ان. وقلت لكم تتميزوا كتير منيح بين و اون. بانتالون. بس نحن حلقتنا لليوم عن او ام. او ام اسمع فيها كمان او.
بدي أقول لكم شيء أصدقائي، إنه هي ذاتها سي لا ميم ريغل كو لا ريغل يلي تعلمنا فيها لو ان. يعني نحن لما تعلمنا ان قلنا إنه بنكتب ان. أي متى بنكتب ان؟ بس يكون في عندي حرفين من وراهم. شو هن هالحرفين؟ بي برافو. وبدي اقول لكم انه كثير هين اليوم لانه كمان او ام بكتب ام بس يكون في عندي وراها او بي او بي. واليوم رح اعطيكم كلمات، كلمه فيها بي وكلمه فيها بي. شوفوا، une ombre. ombre ombre يعني خيال. تعرفوا شو الخيال؟ بس يكون في ضوء قدامي وراي بيكون في خيالة، خيال une ombre. وكمان en français بنقول je suis à l'ombre يعني أنا بالفي. بس كون ماشي بالطبيعة ولاقي شجرة بقعد تحتها تما أكون بالشمس. ombre يعني الخيال أو الفي. une ombre. في عندي بي بس يكون في عندي بي بكتب او ان. هلا رح اعطيكم كلمه فيها او ورا دغري بي. مثلا ان كومبا. كومبا هي ايه اللي بنستعملها بالرياضيات لنعمل فيها سيركل او سيركل او دائره. كومبا شوفوا كومبا في عندي بي. بما انه عندي بي بكتب كومبا avec M. une ombre خيال أو بالفي. un compas. كومبا هي الآلة اللي بنستعملها بالرياضيات، وانتبهوا هي بتشك وكتير بتأذي، ما تحملوها قدام إخواتكم الصغار. الكبار منكم يلي بيستعملوها بالرياضيات بيعرفوا إنه هي بتساعدنا لنعمل دائرة. بس بدي أتوقف معكم تفتحوا منيح منيح عيونكم ودينيكم، لأنه في كلمة وحدة بالفرنسي بس هي استثناء، يعني c'est une exception. هي كلمة بونبون. ان بونبون هيدي الكلمة الوحيدة يلي ما بدها تلحق أبداً هيدي القاعدة، بدها تعمل مثل ما بدها. شوفوا، ان بونبون في عندي بي. شو كان لازم اكتب هون؟ ام. بس هي لأنه مثل ما بدها تعمل كتبناها بهالطريقة بونبون. وأنا بقول كمان لأنه كلمة بون يعني لذيذ، بونبون يعني كتير لذيذ، ونحن كلنا بنعرف إنه البونبون هو شيء كتير طيب، بده يكون كرمال هيك كتبوها استثناء. بس أهم شيء نحن نحفظ إنه هي إكسبسيون. إكسبسيون يعني استثناء، يعني بتعمل مثل ما بدها، ما بتلحق القاعدة. لا ريغل، القاعدة بتقول إنه نحن بنكتب أو أم قدام بي، يعني قبل بي وبي، بس يكون عندي بي وبي. إلا بس أي كلمة ان بونبون نكتبها مع ان. تكونوا حافظين، لأنه أنا رح أعملكم إكزرسيس بآخر فقرتنا وبآخر حلقتنا لليوم، ورح شوف إذا رح تتذكروا بونبون. بونبون هي الاستثناء الوحيد. هلأ رح نتوقف مع فاصل صغير، شي رح تحبوه كتير كتير، وبنرجع منكمل حلقتنا. Pour se déplacer, on peut aller à pied. On peut aussi prendre une bicyclette. La moto est plus rapide, la voiture plus confortable, le bateau va sur l'eau. Le TGV roule vite, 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 l'avion plane haut dans le ciel comme un oiseau, si haut, si haut. رجعت لكم أصدقائي وحضرت لكم sur l'écran des photos avec des mots. هول الكلمات جداد، ركزوا كتير منيح واكتبوهم قدامكم، لأنه بيجمعوا الأصوات لو سون او ام. او ام قلت لكم نسمعوا او، بس بنكتب او ام بس يكون في من وراء او بي او بي. أول كلمة ان بومبيي. بومبيي أكيد كتبناها او ام لأنه في بي. بومبيي يعني رجل إطفاء.
رجال الإطفاء نحن لازم كتير نحترمهم وكتير نحبهم لأنه بيضحوا بحياتهم كرمالنا. إذا في حريق en français بنقول له incendie. Quand il y a un incendie دغري بننادي رجال الإطفاء وهن كتير عندهم شجاعة بيضحوا بحياتهم مرات كرمالنا. un pompier. قولوا بعد مرة pompier. تسكروا تمكن pompier. وأنا بذكركم إنه pompier بتنتهي ب ER. قلت لكم بالحلقات الماضية إنه ER بسمعها مرات إيه، بس نحن ما بنعرف ليش بنسمعها بهالطريقة، ما في إلها سبب، ما في إلها قاعدة. بدنا نحفظ إنه pompier بتنكتب بهذه الطريقة، بس أنتوا بتعرفوا إنه بنكتب OM لأنه عندي لا لتر B. un pompier رجل إطفاء. تاني كلمة de. c'est le deuxième mot. de أكيد كلمة ما بتتضمن on، بس de هو عدد، بنقول له un nombre. هو شيفر أو نومبر. لو شيفر 1 2 3 4 بس يصيروا مع بعضهم بنقول لهم un nombre، عدد. الأعداد كلها بنقول لها دي نومبر، un nombre. يعني أنا إذا رايحة أشتري أغراض بدي أعرف لو نومبر. مثلا بدي أشتري بونبون، quel nombre de bonbons je veux؟ كم بونبون بدي 5 10 15 20. nombre يعني عدد. un nombre. اخترت هيدي الكلمة لأنه فيها OM وراها B. un nombre. نحن شايفين قدامنا le chiffre 2. nombre يعني بس يكون عندي 13 أو 14 أو 15، يعني هن أرقام. un nombre أعداد. ورح نكمل مع آلة موسيقية، ما بعرف إذا أنتم شايفينها، بيسموها ترومبيت. هيدي آلة موسيقية، آلة ننفخ فيها. وأنا بعرف إنه الترومبيت آلة صعبة كتير، أولاً لأنه وزنها كتير تقيل، وثانياً لأنه بدنا ننفخ فيها كتير ونشد ليطلع الصوت. من هيك الأشخاص يلي بدقوا ترومبيت، يلي بيعزفوا على الترومبيت، عادة كتير بيكون رقبتهم ضخمة، بتصير ضخمة فعلاً، ولأنهم بيشدوا كتير. une trompette. بعد مرة une trompette. trompette هي كلمة تتضمن أكيد le son OM qui est suivi لأنه في وراء la lettre P. une trompette. الكلمة التالية أنا حكيت عنها على التابلو. نحن شايفين فتاة عم تطلع لورا لأنها صغيرة، متفاجئة إنه شايفة حالها مرة تانية. بس انتوا بتعرفوا انه هيدا الشيء بيسموه الظل، يعني الخيال. الخيال ان فرنسي بنقول له اون اومبر. اون اومبر بدنا نعمل لها ليزون صغيره. اون اومبر. اومبر او ام باسكو جي لا لتر بي. اومبر هو الظل، وفي كمان إلها سانس تاني او معنى تاني، يعني لما بكون قاعده بالفي بس يكون في شمس ونبش على مطرح ما في شمس بقول قاعده بالفي، جو دي à l'ombre. à l'ombre يعني قاعدة بالفي. الكلمة التالية هي un compas. كمان كلمة compas في إنها معنيين. أول معنى يلي أنا أعطيتكم إياه أنا وعم بشرح ببداية الحلقة على اللوح، قلت لكم هي آلة نستعملها لنعمل فيها دائرة بالرياضيات. هي آلة حادة بدنا ننتبه لها كتير، إذا موجودة بالبيت نخبيها إذا عنا أخوة صغار. بس تاني معنى لها هي مثل البوصلة. البوصلة يلي بتعطينا الاتجاهات إذا كنا مسافرين مثلا بالباخرة. un compas. المهم بكلمة compas تحفظوا إنه بتنكتب avec OM لأنه عندي la lettre P. un compas. أما الكلمة الأخيرة هي une bombe. القنبلة، القنبلة. أكيد أنتم بتعرفوا إنه في قنابل بلاستيك بنلعب فيهم، وفي قنابل حقيقيين نحن ما كتير بنحبهم وما كتير مستحب إنه نشتريهم ونلعب فيهم، لأنه شيء منه حلو، شيء بيذكرنا بالحرب وبيذكرنا بالأشياء المش حلوة. بس نحن مهم كمان نعرف معناها باللغة الفرنسية. القنبلة منقلها en français une bombe. bombe كتير سهلة. B-O-M-B-E. une bombe. OM لأنه عندي B. برافو. هلا رح ارجع اذكركم بكل الكلمات.
إذا ما لحقتوا تكتبون اكتبون هلا. un pompier. pompier يعني رجل إطفاء. un nombre عدد. un nombre. Le troisième mot, une trompette. trompette آلة النفخ. trompette. كلمة تالية une ombre. بذكركم ombre عندها deux sens معنيين، أو الخيال الظل أو لما بكون بقعد بالفي. une ombre je dis je suis à l'ombre. الكلمة التالية compas. un compas كمان deux sens، أو الآلة اللي بنعمل فيها بالرياضيات الدائرة، أو كمان نوع من البوصلة. أما الكلمة الأخيرة فهي une bombe أو القنبلة. une bombe. كتبتوها؟ برافو. أنا هلأ رح أترككم ترتاحوا شوي ورح أنتقل معكم من بعدها لإكزرسيس حضرته بيان سور أو تابلو. Un saucisson. Un bonbon. Un concombre. Un bouton. Une trompe. Une maison. Un dindon. رجعت لكم أصدقائي. Je suis devant l'exercice. L'exercice بيقول complète par on ou om. كمان on. إذن أنا بدي حط بحل الفراغات، أملأ الفراغات ب on أو om. قبل ما نبلش، قبل ما نبدأ، خلينا نذكر بعضنا يلي عم سمعنا بيسمعنا هلأ. أي متى بحط on وأي متى بحط om؟ برافو. بتطلع بالحرف اللي بعدها. إذا في ب أو بي بكتب OM، وإذا في حيلا حرف تاني أو كان بآخر الكلمة بكتب ON. رح نقراهم سوا. une ombre. une ombre. ombre شو قولكم؟ شو بنستعمل؟ OM. أنا اخترت لكم ألوان كمان ليتميزوا عندكم. الON رح استعمل له الأصفر لو جون. OM رح استعمل له لو روج أو يمكن لو روز، هو روج فاتح مبين روز. ON أو OM أي صوم نستعمل ombre نكتب OM أكيد، لأنه جي لا لتر بي. رح سطر بهالطريقة لتتذكروا ليش كتبت OM. une ombre بحب ذكركم تعملوا ليزون تقولوا une ombre. une ombre الفي أو الظل. تاني كلمة عندي un bonbon. bonbon أنا بقول لازم حط لها OM هون، مش لازم حط لها OM. ما عندي لا لتر بي. برافو تذكرتوا. كنت عم جرب وقعكم بالفخ إنه ما بنحط OM ببونبون لأنه هي الكلمة الوحيدة اللي لازم نحفظها. عاملة إكسبسيون استثناء، يعني OM أو بونبون رح اكتبها لحالها باللون الأزرق avec la couleur bleue. bonbon ON et je vais l'encadrer. نتذكر إنه هي هيدي الكلمة مثل ما بدها تعمل. رح نكمل. un compas. compas أو الكون ON أو OM؟ أكيد OM. OM لأنه جي لا لتر بي. كومبا أو بوصلة أو هي الآلة اللي بنعمل فيها الدائرة بالرياضيات. un compas. compas OM. je continue. une trompette. بتطلع دايما على الحرف اللي بعده. عندي بي، بس يكون عندي بي شو مفروض اكتب؟ OM أكيد. trompette. عندي بي trompette آلة النفخ. الكلمة التالية هي un pompier. pompier هو رجل الإطفاء. كمان عندي بي، إذن كمان
بكتب OM. Très bien. J'ai un P. رح تابع. عندي هلأ un nombre أو عدد. nombre في عندي B. كمان بكتب OM. برافو. ميزون بالألوان. وإذا ما ميزتون بالألوان حطون بفئة خاصة، يعني فيكم تحطوا اسم الصفحة بالنص أو تعملوا مربعين كبار تكتبوا من ميل الكلمات يلي فيهم OM ومن ميل تاني ON. وبونبون أكيد حطوه لحاله لأنه هو مميز. الكلمة التالية هي une maison. كمان عم بسمع O بس بكتب OM أو ON. ON طبعا avec la couleur jaune. Bien sûr ON. maison. الكلمة اللي ما قبل الأخيرة un savon. لازم تصيروا بتعرفوا تقرون. savon. savon شو بدي اكتب لها؟ ON أكيد avec la couleur jaune. ON لأنه بآخر الكلمة. أما الكلمة الأخيرة قالت لي كمان un violon. violon كمان بآخر الكلمة ما في من وراء ولا B ولا P. donc j'écris avec ON. اليوم أصدقائي شفنا لكن مع بعضنا عدد من الكلمات نسمع فيهم O. رجعت أذكركم ببعض الكلمات نكتبهم ON وببعض الكلمات نكتب فيهم OM. برجع بذكركم نكتب OM بس يكون في من وراها أو B أو P. وبالأخير دايماً عم خصص آخر الفقرة للأعداد أو الأرقام يلي عم نتعلمهم سوا. في عندي 12 و 13. 12 و 13 كنا تعلمناهم بالحلقات الماضية. رح أرجع أذكركم كيف بينكتبوا. 12 يعني 12. 13 يعني 13. رح ارجع عد معكم تنتعلم اليوم ال 14. جاهزين؟ يلا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. طويل 14 بنقول له 14. شوفوا كيف نكتب 14. بذكرني شوي بالكاتر. هو أصلاً فيه 4. 14 1 و4 14. 14 ما تنسوه لأنه بيشبه 4. 11 12 13 14. وهلأ أنتو كمان بدعيكم بالبيت من بعد ما تعيدوا كل الكلمات بالآخر وتعيدوا الأغاني وفيكم تعيدوا كمان القصص تتسلوا وتعدوا كل الوقت مع بعض. فيكم توصلوا صرتوا لل 14 لل 14. انتو كتير شاطرين. انطروني بالحلقة الجاية لأنه ناطركم كتير مفاجآت. وأكيد تواصلوا معي على facebook.com/مدرستي 77 kids. Au revoir. Pour se déplacer, on peut aller à pied. On peut aussi prendre une bicyclette. La moto est plus rapide, la voiture plus confortable. Le bateau va sur l'eau. Le TGV roule vite, vite, vite. L'avion plane haut dans le ciel comme un oiseau. Si haut, si